دابا غادي نشوفوا المرحله الثانيه من الجليكوليز. حصلنا على تريوز فوسفاتي اللي هو سي بي سي 3. هاد البي سي 3 غادي تحول لاش البي سي 3 بي. دونك هاد التحول هذا فهو رهين بمجموعه ديال لي رياكسيون. دونك هنا كيطراو ليا بزاف ديال التفاعلات، دونك ما يمكنش يتحول من هنا لهنا بغير تفاعل، يعني ما يطراو حتى شي تفاعلات. كاين جوج ديال التفاعلات بالضبط اللي كيطراو هنايا. اول تفاعل هو التفوسفور. دونك كتكون عندي واحد الموليكول ديال الفوسفات حره، فوسفات حر، مجموعه فوسفاتيه حره كانت كتجول وجات وسقات ليا ولا دخلت في هاد الرياكسيون باش تعطيني هاد الموليكول هادي اللي كنسميوها بالضبط حمض غليسيري ثنائي الفوسفات. المهم الفوسفات، سمحوا لي هاد الفوسفات كنغلط في الكتابه ديالتها. من بعد كطرا لي رياكسيون اخرى، اوتر رياكسيون اللي هي اولا تفاعل اخر اللي هو كتوقع لي الاكسده لهاد تريوس فوسفات كتوقع ليه اكسده. دونك كتوقع ليه اكسده. اشنا هي الاكسده؟ الاكسده هو واحد موليكول اكس كيف ما كانت نسميو اكس بلس كتفقد ليا، دونك اكس نسميو اكس اش بلس كتفقد ليا، هذا تفاعل اكسده، كتفقد ليا جوج ديال لي زاش زائد جوج ديال الالكترون كتخليهم وكتولي ليا اكس بلس باغ اكزومبل. اولا نقدر نسميوها بحال هكا، نعطيو اكس باغ اكزومبل اكس اش 2. دونك كتكون عندي كيلكو سوا كيف ما كانت واحد الموليكول واحد الجزيئه، هاد الجزيئه هادي كتكون مرتبطه بجوج ديال الهيدروجينات. هاد جوج ديال الهيدروجينات كيتحرروا من بعد. دونك هذا تفاعل اكسده، تفاعل من هنا لهنا اكسده. والعكس هو اختزال اللي هي ريدكسيون، وهنا اوكسيداسيون. دونك ريدكسيون اوكسيداسيون. الريدكسيون هو هاد الموليكول كتكتسب ليا جوج ديال لي الكترون وجوج ديال لي بروتون. العكس فاش كتفقد ليا فانا كنسميوه اكسده. دونك هادشي هذا كتذكير، دونك هذا غير تذكير درناه تذكير. هادشي راه كتشوفوه في الفيزيك بزاف، في الشيمي، في لاشيمي بزاف، حتى في الفيزيك. دونك دابا ندوزو للمرحله المهم، ندوزو دابا للزفيتي، نشوفوا دابا اشنو واقع لينا هنايا في هذه المرحله الثانيه. هنا غادي يطرى لنا اكسده لهذا، يعني غادي يفقد، يعني ما حد كثرت لي اكسده يعني غادي يفقد ليا واحد اش بلس اولا جوج ويفقد ليا دي الكترون. لمن غادي يعطيهم فقدهم، لمن غادي يعطيهم لهاد خونا هذا اللي هو ان دي بلس اللي كان كيتسكر، كان جوال جا تلاقى مع هاد لي بروتون هاد لي الكترون اللي عطاهم ليه هذا ودخل في هاد الرياكسيون هادي باش يعطيني في الاخر ان دي اش بلس. هادي جزيئه مخزنه للطاقه واحد الكميه اللي قليله وكتدخل ليا في تفاعلات اخرى اللي غادي نشيروا ليها تفاعلات ديال انتاج الطاقه. دونك هذا الشيء هذا الانتاج ديال هاد الموليكول هادي فهو ما كيكونش غير اعتباطيا هكاك، لا، فهي كتدخل ليا في دي رياكسيون اخرين اللي ان شاء الله غادي نحاول نطرقوا لهم. هاد الموليكول هادي كتعطيني بالضبط كتعطيني الاي تي بي. دونك هذا غير واحد القوس حبيت نفتحو دابا باش تكونسونطرا ليا مع هاد اختنا هادي ومع حتى هادي اف ا دي اش 2. دونك ركز لي على هاد لي دو موليكول لانه من بعد غادي نحتاجوهم. دونك هادي نمسحوها باش ما تلفكش اولا تلفكي يا استاذه. قلنا دونك هذه المرحله الاولى. في المرحله الثانيه دونك هذا الجزء الاول الشطر الاول في المرحله الثانيه ديال هدم الجليكوز اش وقعت ليا؟ اكسده ديال هاد الموليكول واختزال ديال هاد
ولا رياكسيون دو ريدكسيون. ها هي تفاعل ديال الاختزال، لان هنا من هنا لهنا وقع ليا، من هنا لهنا وقع ليا ريدكسيون اختزال، ومن هنا وهاد من هنا لهنا وقعت لي اوكسيداسيون، يعني هذا فقد، وقعت لي اكسده، هذا فقد لي بروتون ولي زيليكترون ديالو. فهو عطاوني هاد الجزيئه هادي. هاد الجزيئه هادي اش غادي طرا ليها؟ غادي تعطيني غير سيترو من بعد. دونك هذا الشطر الثاني في المرحله الثانيه ديالاش ديال الاكسده ديال الهدم ديال الجليكوز. هاد الشطر الثاني اش طرا فيه؟ كانت عندي واحد الموليكول ديال ا دي بي، او بالاحرى جوج ديال لي موليكول دخلوا ليا في التفاعل هذا باش يعطيني جوج ديال لي موليكول ديال ا دي بي، يعني كانوا ادينوزين دي فوسفات ولاو ادينوزين تري فوسفات. منين جابوا دوك جوج ديال لي بي اش؟ جابوهم من ديال سمحوا لي ديال لي فوسفات، جابوهم من عند هاد الموليكول هذه. هاد الفوسفات هذا وهاد الفوسفات هذا، دونك عندي ا تي بي، دونك جوج، عندي ا تي بي زائد ا تي بي اخرى، سمحوا لي ا دي بي زائد ا دي بي اخرى، ويعطيوني ا تي بي زائد ا تي بي اخرى. دونك هاد البي فهي مشات عند هذا، وهاد البي مشات عند هذا باش يعطوني ا تي بي زائد ا تي بي، جوج ديال لي ا تي بي. وفي الاخر غادي نحصل على واحد الحمض اللي كنسميه حمض البيروفيك. هاد الحمض البيروفيك غادي يطراو لي تفاعلات اخرى، المهم في بلايص اخرى، باش يعطيني حتى هو الا تي بي. هاد القوس هذا خليه، ركز لي دابا هنا بانني نتجت جوج ديال لي تي بي. داكوغ، دونك هذا حمض اسيد بيروفيك، حمض البيروفيك. كنتمنى هادشي يكون واضح شويه. دونك كيف ما قلنا هذه المرحله الثانيه، دونك هذه لا دوزيام ايطاب، كتبها هنايا دوزيام ايطاب. هذه لا دوزيام ايطاب ديالاش؟ ديال تفاعلات هدم الجليكوز اللي هي لا غليكوليز. اش طرا فيها؟ اكسده ديال هاد تريوز فوسفاتي، واختزال لهاد اناد دي بلس اللي عطاني اناد دي اش اش بلس، عقل عليها. ما تنساش راه ديجا عندي تريوز اخر، راه عندي تريوز وعندي تريوز اخر، يعني عندي هادي وعندي واحده اخرى عاوتاني، يعني جوج انا دي اش بلس كناتج ديال هاد لا غليكوليز زائد 4 ديال لي تي بي. جوج عطاهم ليا تريوز الاول وجوج عطاوهم ليا التريوز الثاني. انا درت لك غير مثال واحد باش، ونفس المثال كينطبق على داك التريوز الثاني. من بعد اش طرات ليا هنايا؟ دونك هنا في هذه المرحله هذه طرات ليا فوسفوريلاسيون، يعني تفاصفور. دونك هنا تفاصفور بالضبط هو اكتساب ديال واحد المجموعه فوسفاتيه، والديفوسفوريلاسيون هو انتزاع واحد المجموعه فوسفاتيه. هنا اشنو كنلاحظ؟ هذا بالضبط وقعت لي ديفوسفوريلاسيون. علاش؟ حيت فقد ليا المجموعتين الفوسفاتيتين اللي كانوا عنده، عطاهم لمن عطاهم الا دي بي. هاد الا دي بي اللي غادي يطرا ليه فوسفوريلاسيون، يعني غادي يطرا ليه تفاصفور، والتفاصفور غادي يعطيني ا تي بي. يعني كانت عندي جوج المجموعات فوسفاتيه هنا دي فوسفات، ولاو عندي ثلاثه، يعني اكتسب واحد المجموعه فوسفاتيه اخرى نضافت ليه. وهذا منين فقد ليا دوك جوج المجموعات الفوسفاتيتين غادي يتحول ليا للسي 3 اللي هو اسيد بيروفيك، والصيغه الكيميائيه ديالته بالضبط هي سي 3 اش 4 او 3 على ما اظن. دونك هي هذه الصيغه الكيميائيه ديالته. وهنا راه كنلاحظ بانه راه فقد ديجا، حيت كان عندي هنايا السي غيكون تقريبا، حيت كان عندي هانتوما كان عندي في الاول سي 6 اش 12 او 6. هانتوما سيروا معايا شدوا معايا الخط، كان عندي سي 6 اش 12 او 6. هذا غليكوز نشاطر غادي يولي لوجيكمون غادي يولي سي 3 اش 6 او 3، ياك؟ سي 3 اش 6 او 3.
دونك هادشي بالنسبه لاش، بالنسبه سمحوا لي بالنسبه لاش، بالنسبه للتريوز. من بعد هاد التريوز غادي طرا ليه اوكسيداسيون. اوكسيداسيون اش غادي طرا ليه فيها؟ غادي يفقد فيها جوج ديال ليزاج. هاد جوج ديال ليزاج غادي تعطيو لهادو. دونك ها نتوما ويتحول ليا لاش لهاد الحمض غليسيل ثنائي الفوسفات. دونك حمض غليسيل ثنائي الفوسفات راه ديجا مع واحد المجموعه فوسفاتيه، ديجا مع واحد المجموعه فوسفاتيه هنايا، يعني سي 3 فقد جوج اللي عطاهم لهذا، جوج ديال لي بروتون عطاهم لهذا، غادي يولي اش 4 سي 3 او 3 سمحوا لي او 3 سي 3 اش 4 او 3 ومع واحد المجموعتين فوسفاتيتين غادي يفقدهم وغادي يولي عندي سي 3 اش 4 او 3. هادشي هذا فراسك ما تسولش فيه بلي ديتاي باش نكون معاك واضح. هادشي هذا ما يسولكش فيه بلي ديتاي، انا هادشي فصلتو غير انت اولا انت باش تعرف لي يا خويا الله يرضي عليك واختي الله يرحم لك الوالدين، باش تعرفوا كيفاش اشنو طرا. حيت نتوما غادي تلقاو في الكتبه في الدفتر غتلقاو مكتوب بان طرات اكسده لهذا وطرات ديفوسفوريلاسيون بالنسبه للناس ديال ديفوسفوريلاسيون هذا، فوسفوريلاسيون هذا، اوكسيداسيون هذا، ريدكسيون هذا. انت غادي تحفظهم هكاك، ولكن لا انا شنو درت لك وريتك هذا الشيء هذا اون ديتاي. فين وقعات ديفوسفوريلاسيون، فين وقعات الفوسفوريلاسيون، فين وقعات الاكسيداسيون، فين وقعات الريدكسيون، واشنو طرا ليا وكيفاش كان هذا كانوا عنده ديزاش، كان عنده 6 ديال لي كربون، 12 الهيدروجين، 6 ديال الاكسجين، نقاسمو عطاني النص ديال هادو ها هما هذا فقد جوج ديال لي بروتون، ها هو هذا فقد جوج ديال المجموعات فوسفاتيتين ولا اسيد بيروفيك، ها هو الاسيد بيروفيك، هي الصيغه الكيميائيه ديالته. دونك كنمشي معاك باللوجيك وكنعطيك داكشي اللي كاين وكنشرح لك مزيان داكشي بلا ديتاي. الوغ هادشي انا ماشي تسول فيه بالضبط، انت عقل ليا على المراحل اخويا. طرات ليا هنا اكسده هنايا طرات ليا، دونك هادشي غادي نحاول نمسح هادشي هذا ونكتبو لك كجمل باش انت تخليه عندك تقيدو اولا تحفظو. غير هو رسم لك، دونك عطيتك واحد ليماج على كيفاش داكشي طرا. دونك هذا هو الهدف ديالي. غادي نحاول نمسح دابا السبوره باش نكتب لك لي ديتاي مكتوبين، دونك داكشي نكتبو جمل داكوغ. نتمنى يكون هادشي هذا مفهوم وهذا الجهد هذا اللي كنديرو ما يضيعش، ونشوفوا دابا في ورا ما نمسح السبوره. اذا اعزائي التلاميذ انا لخصت لكم دابا المراحل ديال هدم الجليكوز في هذه الخطوط هذه. دونك عندي جوج ديال المراحل. المرحله الاولى المرحله واحد، دونك هي هادي واحد هادي جوج. المرحله واحد اش يطرا فيها؟ انشطار الجليكوز الى جزيئتين من الغليسير الديد فوسفات. سمحوا لي هاد الفوسفات هادي نسيتها قبيله، دونك قلت لكم غير غليسير الديد، هي راه تريوس فوسفاتي، هي هادي غليسير الديد فوسفاتي اولا فوسفات. واستهلاك جزيئتين ديال الاي تي بي راه شفناهم قبيله، جوج ديال الجزيئات ديال الاي تي بي. في المرحله الثانيه كطرا لنا اكسده ديال كل جزيئه ديال غليسير الديد فوسفات بوحدها وكتحول لنا الحمض بيروفيك. كل وحده كتعطيني حمض بيروفيك واحد، يعني في الاخر يعني من جزيئه ديال الجليكوز وحده فانا كنحصل على جوج ديال لي زاسيد بيروفيك يعني حمض. انطلاقا من جزيئه جليكوز وحده فانا كنحصل على جزيئتين من حمض البيروفيك. مزيان، دونك هادي ريزومي، دونك هادي خلاصه. و اكسده ديالاش ديال الغليسير الديد هي الاكسده ديالته قلناها قبيله، واختزال ديالاش ديال ان دي بلس اللي كيتحول اللي كيقبط ليا دوك جوج ديال البروتونات من عند هاد غليسير الديد فوسفات وكيتحول ليا ان دي اش بلس مع انتاج ديال جزيئتين ديالاش 4 الجزيئات. كل غليسير الديد تعطيني جوج وما حدهم هما جوج ديال الغليسير الديد، فانا غادي نضرب في جوج هاد الاي تي بي نضربو في جوج يعطيني 4 ديال الاي تي بي. دونك 4 الجزيئات ديال الاي تي بي. ها نتوما ركزوا معايا، عندي غليسير الديد فوسفات تعطيني جوج ديال الاي تي بي وعندي جوج ديال الغليسير الديد فوسفات.
يعني غادي نحصل على 4 ديال لا تي بي باينه. دونك في الاجمال في الجليكوليز كنحصل على 4 ياك، ماشي 4 على 2. احنا غادي نديرو دابا، غادي نمسح هادشي هذا وغادي نديرو الرياكسيون ياك ديال سميتو ديال هذا. غادي نخلي لكم واحد التصويره كتعبر على لا جليكوليز، وغادي نشوفوا اشنو دخل فيها واشنو خرج. دونك يركزوا معايا وان شاء الله تفهموا هاد القضيه هادي. غادي نديرو البيلون جينيرال، يعني غادي نديرو الرياكسيون الاخرى الاجماليه ديال هدم الجليكوز اللي هو لا جليكوليز، و تفهموا هادشي ان شاء الله مزيان.